ابتسامتك ترعبهم، من بعد نظرتك ترعبهم. سبحان الله، نفس الشعارات ونفس الخرا والتشبيح من البرزة للهجاج الميلادي اللي واصل دقنه لعن صفر صرمايتي. حتى شعارات مسروقة، ما نفس الخرا والبول. قسد أسد الهجري كله أزبل من بعضه وكلياته من بعضه، يعني نفس التشبيح نفس الشعارات، بيعفشوها من بعضهم وبيكرروها من نظرة لابتسامة. بالفعل قري، بالفعل التشبيح فكرة والفكرة لا تموت. وهدول دمهم تشبيح من أيام البهرزي للهجري للقسدي للأسدي، نفس الخرا مثل ما قلنا. هدول ما بيتغيروا، وأفكارهم وكتاباتهم بتدل على إنهم كلياتهم من نفس الرحم إجوا. يعني قريد ابتسامتك ترعبهم. عاشوا يعني عم نضحك عليكم، نتمسخر عليكم، قلنا لكم إياها من زمان. الأمر بيد تركيا. أي تقسيم في سوريا يعني تركيا راح تنتهي، راح تدخل بكامل قوتها وعتادها لتنهي الملف، لأنه الملف بيهمها. سوريا احتمال إنه تكون قادرة تصد إسرائيل، بس تركيا قادرة. احلموا وعووا وشبحوا على كيفكم، النهاية نشوفها قريبا. يعني واللي نشر الخبر هذا ورجعت له طبعا أنا، كتب إنه نفس العبارات بالفعل بتقولوا إنه روح حافظ البهرزي الأسد متقمصته. يعني.